سامسونج أعلنت وطرحت موبايل جديد في الفئة السعرية الاقتصادية من سلسلة الام، وهو الجالاكسي ام 15 5G. موبايل بمواصفات رائعة جدا هنعرفها إن شاء الله من خلال الفيديو، وكمان هنعرف إذا كان الموبايل فعلا يستحق الشراء ولا لأ، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. خلينا مع بعض نبدأ بالمواصفات العادية والبداية مع التصميم. الموبايل يا أصدقائي مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر أو الإطار الجانبي، والواجهة طبعا مصنوعة من الإزاز. وأبعاد الموبايل الطول 160.1 مللي والعرض 76.8 مللي. أما سمك الموبايل 9.3 مللي والوزن 217 جرام. تصميم الموبايل هو نفس تصميم الاصدار اللي قبل كده الجالاكسي ام 14، مفيش جديد، والسمك هيكون تخين والوزن تقيل، هتحتاج وقت علشان تتعود على التقل والتخانة في ايدك. سامسونج الفترة الأخيرة بتعتمد بشكل كبير إنها تنزل إصدارين بنفس التصميم وبعد كده بتغير التصميم. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 5G وبيدعم تركيب كارت ميموري، هتركب شريحة مع كارت الميموري، هتركب الشريحتين وتستغنى عن كارت الميموري. وشبكات الاتصال قوية تم تحسينها من سامسونج، والواي فاي سريع والبلوتوث كمان سريع. الموبايل بيدعم تقنية NFC للدفع الإلكتروني الذكي أو نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية أوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن، وبيدعم راديو FM، وبصمة الإصبع موجودة على زر الباور، وبيدعم بصمة الوجه أو خاصية التعرف على الوجه. وكمان الموبايل بيدعم مدخل سماعات الأذن، وبيدعم مستشعرات التسارع والتقارب والبوصلة وجيروسكوب. أما نظام التشغيل أندرويد 14 مع واجهة One UI 6.1، أحدث واجهة من سامسونج. والموبايل هينزل له تحديثات نظام لمدة 4 سنوات وتحديثات أمان لمدة 5 سنوات. وألوان الموبايل الأزرق الغامق والرمادي والأزرق الفاتح زي ما هو واضح قدام حضراتكم. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الجالاكسي ام 15 5G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر يا صديقي العزيز هتشتري الموبايل وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون قوية بسعة 6000 ملي أمبير مع شاحن سريع بقوة 25 واط ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية من أهم مميزات الموبايل وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه تصفحات في الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو في أي استخدام أنت عايزه. وممكن البطارية تقعد معاك لمدة يومين لو أنت مش بتستخدم الموبايل في الألعاب التقيلة بالتحديد، واللي هيساعد البطارية إنها تدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات. دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة 6 نانومتر. أما مساحة تخزين الجالاكسي ام 15، الموبايل بأربع إصدارات. الإصدار الأول رام 4 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والإصدار الثاني رام 6 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت. أما الإصدار الثالث رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت. والإصدار الرابع والأخير رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت. والموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري مع شريحة واحدة. أما لو هتشغل الشريحتين هتستغنى عن كارت الميموري. تعالوا بقى نعرف شاشة الموبايل قوية ولا ضعيفة. الشاشة يا أصدقائي بتيجي من نوع السوبر أموليد بحجم 6.5 بوصة بجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 بكسل في 2340 بكسل مع معدل تحديث 90 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة خاصة في الألعاب التقيلة. وكثافة بكسلات 396 بكسل لكل بوصة، ومعدل سطوع 800 شمعة. والشاشة بتدعم 16 مليون لون، وبتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة يا أصدقائي هتقدم أداء رائع وسريع وقوي في كل الاستخدامات لأنها من نوع السوبر أموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، فكل ده بيفرق في أداء الشاشة بشكل كبير. يعني لو أنت بتلعب على الموبايل ألعاب خفيفة أو حتى ألعاب تقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية زي لعبة بابجي أو كول أوف ديوتي أو فري فاير أو ألعاب البلاي ستيشن، الشاشة هتقدم أداء سريع. ولو أنت هتستخدم الموبايل في التصفحات في الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور أو في أي استخدامات تانية، الشاشة برضو بتقدم أداء قوي سريع، وكمان ألوانها متناسقة جدا. نيجي بقى لأداء الموبايل. المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ خلينا كده نشوف. المعالج يا أصدقائي بيجي من شركة ميديا تك ديمنسي 6100 بلس 5G ثماني النواة بدقة تصنيع 6 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة، والمعالج الرسومي مالي جي 57. المعالج يا أصدقائي من أفضل المعالجات في الفئة السعرية الاقتصادية وبيقدم أداء قوي في كل الاستخدامات. يعني لو أنت بتستخدم الموبايل في الألعاب الخفيفة والألعاب التقيلة زي بابجي وكول اوف ديوتي أو فري فاير، المعالج بيقدم أداء سريع، مش هتحس بتهنيج ولا لاج. وكمان في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور،
المعالج بيقدم اداء سريع، ولكن يعيبه انه مش بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، وده امر عادي بالنسبة لفئة الموبايل السعرية. اما عن كاميرات الجالاكسي M15، الكاميرا الامامية بدقة 13 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0، وبتدعم ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي، وتصوير الفيديوهات بجودة ال Full HD بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانية. الكاميرا الامامية او كاميرا السيلفي هتقدم اداء رائع من حيث الجودة والالوان، هتاخد صورة سيلفي روعة ما فيهاش اي مشاكل تتماشى مع فئة الموبايل السعرية. اما الكاميرات الخلفية بتكون ثلاثية مع فلاش ليد، الكاميرا الاولى والاساسية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8، والكاميرا الثانية بدقة 5 ميجا بكسل للتصوير الواسع عدسة فائقة الاتساع بفتحة عدسة 2.2، والكاميرا الثالثة والأخيرة بدقة 2 ميجا بكسل للتصوير الماكرو بتقرب الأشياء الصغيرة بفتحة عدسة 2.4. طبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول HD بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرات الخلفية هتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة رايقة ومحترمة ما فيهاش أي مشاكل، ولكن يعيبها إنها مش بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، وزي ما قلت لكم ده أمر عادي بالنسبة لفئة الموبايل السعرية. معظم الموبايلات في نفس الفئة السعرية مش بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. تعالوا بقى نعرف محتويات علبة الجالاكسي M15. بيكون موجود في العلبة الموبايل وكابل USB ودبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال ودليل البدء السريع او كتيب التعليمات وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة لا راس الشاحن ولا جراب ولا سماعات الهاند فري، وده امر عادي وامر معتاد بالنسبة لسامسونج. نيجي بقى للعيوب والمميزات للجالاكسي M15 5G. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان مفيش اي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات في اي فئة سعرية. المهم هبدأ اولا بالعيوب. من عيوب الموبايل لا يدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، والعيب التاني لا يوجد بالعلبة لا راس الشاحن ولا جراب ولا سماعات الهاند فري، والعيب التالت للأسف لا يدعم سماعات السيريو، بيدعم سماعات مونو عادية. والعيب الرابع والأخير الحافة السفلية للشاشة كبيرة نسبيا مع تصميم قديم الووتر دروب. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. الميزة الأولى في الموبايل البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم لأنها بسعة 6000 ملي أمبير، ودي حاجة عظمة في الفئة السعرية الاقتصادية. أما الميزة التانية في الموبايل بيقدم أداء رائع في التصوير، هتاخد صورة رايقة وجودتها عالية. ما ينفعش سامسونج تقدم أداء أي كلام في التصوير لأنها بكل بساطة هي اللي بتصنع عدسات الكاميرات. والميزة الثالثة في الموبايل الشاشة من نوع السوبر أموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 90 هرتز، فبالتالي هتاخد أداء سريع وسلس في كل الاستخدامات خاصة في الألعاب التقيلة. والميزة الرابعة في الموبايل المعالج بيقدم أداء سريع وقوي في كل الاستخدامات خاصة في الألعاب. أما الميزة الخامسة والأخيرة بيجي بأحدث نظام تشغيل أندرويد 14 مع واجهة One UI 6.1، وهتاخد تحديثات اندرويد لمدة 4 سنوات وتحديثات امان لمدة 5 سنوات. دي العيوب والمميزات. نيجي بقى لاخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، هي سعر السامسونج جالاكسي M15 5G. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربية. سعر الموبايل لأقل نسخة رام 4 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 145 دولار امريكي، يعني بالمصري 7000 جنيه. السعر في مصر ممكن يختلف بسبب الأزمة الاقتصادية. أما سعر الموبايل بالسعودي 530 ريال وبالإماراتي 520 درهم. أما سعر الموبايل بالدينار الكويتي 102، والسعر بالدرهم المغربي 1535، وسعر الموبايل في فلسطين الحبيبة 704 شيكل. أما سعر الموبايل في ليبيا 804 دينار ليبي. وأخيرا السعر في العراق 189,102 دينار عراقي. ده سعر الموبايل لنسخة الرام 4 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت بالدولار وفي بعض البلدان العربية. وحاجة مهمة جدا لازم تعرفوها، السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. كل سوق أو كل دولة وليها ظروفها الاقتصادية. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت أفيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على أخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديدة ان شاء الله. سلام.